Maintenant, نشوفوا l'association de deux systèmes centrés. هاد البارتي هادي بزاف ديال لي ستوديون كيلقاو فيها مشاكل اولا كتجي مصعيبه، كاين اللي كتجي مخربقه ما كيفهمهاش. هي ساهله، فيها هاد الشكل اللي خصك تفهم وشي علاقه ساهله معاه. هاد الشكل كنت باغي نديرو نخدمو معاكم دقه، يعني ما تجيوش تلقاوه مصاوب، وانما الا جيت كنصاوبو معاكم في نفس يعني دقه دقه غياخذ مني هادشي وقت طويل، والفيديو غادي يطول اكثر ما هو طويل دابا. يعني الفيديو غيولي فيه ساعه وزياده، ولا تولي كتفرج فيلم ماشي فيلم. هذاكشي علاش ارتأيت انني نحطو هكا وغادي نوريكم كيفاش رسمت. دونك اول حاجه غتمشي معايا ايطاب بار ايطاب. عندنا لاكس اوبتيك، هذا الخط هذا افقي ولاكس اوبتيك كترسم هو الاول ياك، حيت راه كيتطلب منك ترسم هذا. كتحط لاكس اوبتيك هو الاول وكتراسي عليه لي فوايي، كدير لنا فوايي اوبجي ياك، يعني بعدا كتحط عليه دو سيستيم، حيت عندنا الفقره لاسوسياسيون دو سيستيم سونطري. كيكون عندك دو سيستيم، هذا السيستيم هذا هو السيستيم الاول وهذا السيستيم هذا هو السيستيم الثاني ياك. اذا السيستيم الاول كيتكون، كل سيستيم دائما كيتكون من 4 ديال لي زيليمون دو كاردينال. الفويي اوبجي، لو بوين برينسيبال اوبجي، لو بوين برينسيبال ايماج اي الفويي ايماج. صافي مزيان. هاد لو بلون اولا هاد لو بوين برينسيبال اوبجي كدوز من البلون برينسيبال اوبجي، وهاد لو بوين برينسيبال ايماج كدوز من لو بلون برينسيبال ايماج كيكونوا بيربونديكولير على لاكس اوبتيك. مزيان. الفويي ايماج ديال هاد ديال الفويي ايماج ديال هاد السيستيم الاول غادي دوز عليه عاوتاني واحد لو بلون فوكال ايماج. صافي، البلون فوكال اوبجي بلاش ما ديرو. عاوتاني هنا السيستيم الثاني كتحط عاوتاني فويي اوبجي ديالو اف 2 وكدوز منها البلون فوكال اوبجي ياك. من بعد عاوتاني كدير لو بوين برينسيبال اوبجي كدوز منها البلون برينسيبال اوبجي، ومن بعد عاوتاني كدير لو بلون اولا لو بوين برينسيبال ايماج وكدوز منها البلون برينسيبال ايماج، اي فينالمون الفويي ايماج ديال السيستيم الثاني. صافي، هما ولاو عندك دو سيستيم. صافي، بيان سور هاد السيستيم الاول كيسيبار اونتر الميليو d'aindice n et d'indice n1، والميليو الثاني كيسيبار اونتر الميليو d'indice n1 et n prime. فوالا، اول حاجه من بعد ما كدير هاد الغايون، هاد لي زيليمون دو كاردينو اي لي بلون، دابا كتبدا تصاوب لي غايون. غنبداو بهاد الغايون اللي بالكحل. هاد الغايون اللي بالكحل هذاك هو الغايون اللي بغيتي تكون المرجع ديالك، كديرو هو الاول. انت اللي كيهمك هما بالاحمر والازرق، هما اللي مهمين، ولكن باش ترسمهم خاصك ضروري تبدا بهاد الكحل، حيت هو اللي غديرو كمرجع. دونك غتاخذ واحد لو غايون انسيدون، واحد لو غايون انسيدون كيمر من الفويي اوبجي ديال السيستيم الاول ياك. بويسكو كيمر من الفويي اوبجي ديال السيستيم الاول، دونك لو غايون ايميرجون ديالو كيفاش غيكون باراليل مع لاكس اوبتيك. واضح، سهله مالها. عندنا واحد لو غايون انسيدون باراليل، لو غايون انسيدون كيمر من الفويي اوبجي، دونك لو غايون ايميرجون يكون باراليل لاكس اوبتيك. سهله. نسى لي دابا السيستيم الاول، شوف لي دابا السيستيم الثاني. عاوتاني نفس الغايون غنكملوه، ها هو جاي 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 جاي. دونك عندنا واحد لو غايون انسيدون غادي يسقط لينا على السيستيم الثاني. كيفاش جاي باراليل مع لاكس اوبتيك. دونك عندنا غايون انسيدون باراليل لاكس اوبتيك. كيفاش غيخرج كيمر من الفويي ايماج. سهله معنا ياك. سالينا دابا من هاد الاول، هاد الاول ضروري ومؤكد انك تصاوب. صافي، دابا غناخذ مثلا واحد لو غايون، نبدا بواحد لو غايون غادي باراليل مع لاكس اوبتيك، هذا اللي بالاحمر. عندنا غايون غادي باراليل مع لاكس اوبتيك، غايون انسيدون غيدخل السيستيم الاول. كيفاش غيخرج كيمر من الفويي اوبجي الفويي ايماج. دونك بويسكو لو غايون انسيدون باراليل لاكس اوبتيك، دونك لو غايون ايميرجون الشعاع المنبثق غيكون كيمر من الفويي ايماج ديما. هاد لو غايون ايميرجون هو مر من الفويي ايماج، غيمر عاوتاني الا زدنا كملنا مددناه حنا جارين عاوتاني غيولي غايون انسيدون على السيستيم الثاني. صافي، سالينا من السيستيم الاول دابا، نسى السيستيم الاول. عندنا هاد لو غايون هو غيولي انسيدون على كان ايميرجون على السيستيم الاول، غيولي انسيدون على السيستيم الثاني. يعني وارد كان منبثق من السيستيم الاول وغيولي وارد على السيستيم الثاني. واضح. دونك عندنا هاد لو غايون هذا غادي يسقط لينا على السيستيم الثاني في لو بلون فوكال اولا في لو بلون برينسيبال اوبجي. فهاد لو بوين هادي نسميها اي 1 اولا اي 2. هاد لو بوين هادي اي 2. هاد لي بوين كيعاونوك غير باش تخدم بلي تريونغل باش تخرج داك لي غولاسيون. صافي،
المهم حنا ما غنديرش لا ديمونستراسيون باش حنا باغي نديرو غير ريزومي وصافي. دونك قلنا عندنا واحد لو غايون انسيدون غادي يدخل لي السيستيم الثاني. كيفاش غيخرج ما عرفناش دابا حيت مرسوم، ولكن كيفاش غدير كيفاش غتخرج. واخا الا لاحظتي عندك هاد لو غايون بالكحل اللي قلت لك هو المرجع ديالك، ولا تبقى ترجع ليه دايما. عندك واحد لو غايون بالكحل وعندك هاد لو غايون اللي بالاحمر كيتقاطعوا في هاد لو بلون فوكال اوبجي ديال السيستيم الاول. هذا لو بلون فوكال اوبجي. اذا عندنا لو بلون فوكال اوبجي كيتقاطعوا فيه دو غايون. دونك هذيك النقطه اللي كيتقاطعوا فيها يمكننا نسميوها فويي اوبجي سكوندير. اول حاجه علاش سميتها فويي؟ لحقاش كتنتمي لو بلون فوكال. علاش سميتها فويي اوبجي؟ لحقاش كتنتمي لو بلون فوكال اوبجي. وعلاش سميتها فويي اوبجي سكوندير؟ لحقاش ني با اولا سيتي با سور لاكس اوبتيك، ما موضوعاش على لاكس اوبتيك. ها الا كانت هذيك لو فويي فوق لاكس اوبتيك دونك يمكن لنا نسميوها فويي اوبجي سكوندير. ولكن بما انها كتنتمي لو بلون فوكال اوبجي ولكن ما كتنتميش لاكس اوبتيك دونك كنسميها فويي اوبجي سكوندير. ونفس الشيء كنهضروا على ليماج نفس الشيء. فوالا دونك عندنا دو غايون خارجين لنا من الفويي اوبجي سكوندير. دونك لو غايون ايميرجون اولا لي غايون ايميرجون ديالهم كيفاش غيكون دايرين؟ هادشي شرحته في الفيديو ديال ليكزيرسيس ديال اوتر بلون. دابا كاينين المعاكس اللي ما فيهم ما يرجعوا ماشي مشكل. عندنا واحد لو سيستيم اوبتيك، هادشي راني شرحته. عندنا واحد لو سيستيم اوبتيك، عندنا هنا لاكس اوبتيك ياك، هذا ديوبتر. نكملوا. لان عندنا واحد لاكس اوبتيك وعندك هنا شنو سميتو هذا بلون فوكال اوبجي ياك. دونك لو بوين دانترسيكسيون اونتر لو بلون فوكال اوبجي مع لاكس اوبتيك هي الفويي اوبجي برينسيبال اف ياك. دابا ماتنون هاد اف هادي اللي عندنا هنا هي هادي، هي اف 2. دابا هو تخيل معايا مزيان، اف 2 هادي اللي هنا هي هادي مزيان. وغناخدو واحد الفويي اوبجي سكوندير تحت منها، غناخدو واحد الفويي اوبجي سكوندير نسميها اف اس. هاد اف اس عاوتاني اللي هنايا هادي هي هادي، هادي هي هنا في الشكل سميناها في، وهنا سميناها اف اس. علاش؟ حيت لا غنديرو هنا اف اس غنديرو اف اس 2 وهنا اف اس 1 بريم. غتولي عندنا كثرت اللهم في بريم وصافي صافي. دونك المهم هاد في اللي عندنا هنا راه هي هاد اف اس اللي هنا صافي مزيان. قلنا حنايا في داك الفيديو اللي تفرج فيه ولا ما تفرج فيه يمشي يشوفو انه الا كان عندنا واحد لوفيسو مثلا كيسقط على هاد لو سيستيم بهذا الشكل كيفاش غيخرج؟ غيخرجوا باراليل مع بعضياتهم. غيخرجوا باراليل. شنو قلت؟ مع بعضياتهم. غيخرجوا باراليل مع بعضياتهم ماشي مع لاكس اوبتيك. وهذه هي الخاصيه ديال الفويي سكوندير، هو انه لي غايون الفويي سكوندير لو غايون ايميرجون ديالها كيكونوا باراليل مع بعضياتهم ولكن ماشي باراليل مع لاكس اوبتيك صافي. على عكس الفويي برينسيبال. الفويي برينسيبال لي غايون اللي كيكونوا خارجين منها اولا لي غايون اللي كيكونوا اولا لو غايون ايميرجون ديالها وصافي. ها لي غايون اللي كيمروا من الفويي اوبجي برينسيبال لي غايون ديالها ايميرجون كيكونوا باراليل مع لاكس اوبتيك. اما الفويي سكوندير لي غايون اللي كيكونوا خارجين منها لو غايون ايميرجون ديالهم تيكونوا باراليل مع بعضياتهم ولكن ماشي مع لاكس اوبتيك. نتمنى يكون واضح. دابا نفس الشيء هنايا عندنا هاد الفويي اوبجي سكوندير خارجين منها دو غايون ياك. هاد لي دو غايون لو غايون ايميرجون ديالهم كيفاش غيكون اولا لو فيسو ايميرجون اولا لي غايون ايميرجون ديالهم كيفاش غيكون داير؟ غيكونوا باراليل مع بعضياتهم، يكونوا باراليل مع بعضياتهم ولكن ماشي باراليل مع لاكس اوبتيك. علاش؟ لانها سكوندير. اذا هادو خرجوا باراليل مع بعضياتهم علاش؟ لانه المصدر ديالهم هو واحد لو بوين فوكال اوبجي سكوندير مزيان. دونك احنا عرفنا عرفنا بانه هادو غيخرجوا متوازيين. دونك هذا راه ديجا راسمو انايا. دونك هذا غنخرجوا كيوازي هذا. دونك غنرسم هذا هكا غنمدد لهنايا حتى نوصل لهنا ونجر هذا يكون كيوازي هذا. هذا باش قلت لك هذا غيبقى هو المرجع ديالك مزيان. دابا غنشوفوا الغايون اللي بالزرق. عاوتاني غتساليتي من الغايون الاول دوز غير هو عاوتاني الله يرضي عليك اي نقطه تقاطع سميها. مثلا هاد نقطه التقاطع ما بين هاد الغايون هذا والبلون
برينسيبال اوبجي تسميها اي 1 هنا اي 1 بريم. عاوتاني هنا اي 2 هنا اي 2 بريم باش تعرف تخرج لي غولاسيون. الا كانت شي غولاسيون ما عندكش في الكور بغيتي تستنتجها من ليكزيرسيس ولا لا تعرف كيفاش دير ليها. ما تبقاش غادي خدام حرفي، خدم بسميات، سمي اللي بغيتي ا بي سي دي ولا اللي بغيتي. المهم هادو هما الرموز اللي كنخدمو بهم بزاف. الفوق كنديرو اي والتحت كنخدمو بالجي. دابا غناخدو مثلا هاد الغايون اللي بزرق ياك. كيفاش جاي باغالي مع هاد الغايون اللي بالكحل. عندنا واحد لو غايون انسيدون باغالي للغايون بالكحل. صافي المره الاولى خدينا غايون باغاليل لاكس اوبتيك وخرج في الاخر خرج باغاليل مع هاد الغايون اللي بالكحل. دابا العكس غناخذ واحد لو غايون غادي باغاليل مع هاد الغايون اللي بالكحل، ولكن كيفاش غيخرج باينه غيخرج باغاليل مع لاكس اوبتيك. باين بحال كتعكس الامور، ولكن هادشي خصنا نفهموه عاوتاني. هادشي ماشي بالعبا. عندنا واحد لو غايون انسيدون باغاليل مع هاد لو غايون هذا. كيفاش غيخرج؟ واخا كيفاش غيخرج من هاد لو سيستيم ماشي من هادشي كله، لا من هاد السيستيم بوحدو. كيفاش غيخرج؟ عاوتاني نفس الشرح اللي درت قبيل. اذا قلنا بانه ملي كيكون عندك واحد لو سيستيم سونطري ياك، وعندك هنا واحد لاكس اوبتيك، وهنا هذا شنو غنسميه؟ كاين في هاد الجهه هادي غتسمى بلون فوكال ايماج. بلون فوكال ايماج نقطه التقاطع ديالو مع لاكس اوبتيك غتسمى فويي ايماج اف بريم ياك. مزيان. هذا بعدا هاد لو بلون فوكال ايماج اللي درت هنايا راه هو هذا دابا اللي هذا هو البلون فوكال ايماج ديال السيستيم الاول. لو بلون فوكال ايماج ديال السيستيم الاول. وهاد الفويي ايماج اف بريم راه هي هادي اف بريم 1 ياك. عندنا دي غايون انسيدون باغاليل مع بعضياتهم. دي غايون باغاليل مع بعضياتهم غادي يدخلوا للسيستيم. كيفاش غيخرجوا؟ غيخرجوا كيتلاقاو في واحد النقطه ما كتنتميش للاكس اوبتيك وانما كتنتمي لهاد لو بلون فوكال ايماج. هاد النقطه هادي اش كتسمى؟ هاد النقطه هادي ستيلو هاد النقطه هادي كتسمى الفويي ايماج سكوندير اف اس بريم. هاد النقطه اللي غيتجمعوا فيها هنايا غتسمى فويي ايماج سكوندير. اول حاجه علاش سميتها فويي؟ علاش؟ لانهم لي غايون انسيدون باغاليل مع بعضياتهم ياك. وعلاش سميتها سكوندير؟ لحقاش باغاليل مع بعضياتهم ولكن ماشي باغاليل مع لاكس اوبتيك. كون كانوا باغاليل مع لاكس اوبتيك كانوا غيخرجوا كيتلاقاو في واحد النقطه كتنتمي لاكس اوبتيك، وهذيك النقطه غتسمى فويي ايماج فويي ايماج برينسيبال او لا فويي ايماج وصافي. دونك هاد اف اس بريم راه هي هاد في بريم اللي هنا صافي. دونك هذه هي الفويي ايماج اف بريم وهذه هي اف اس بريم. دابا انا عرفت كيفاش غيخرجوا. دابا انا عندي هاد الغايون اللي بالحل وعندي هاد الغايون بالزرق متوازيين، دونك غيخرجوا كيتلاقاو في واحد النقطه. هاد النقطه هذه هي دونك يعني اش غندير؟ غنخرج هاد لو غايون هذا غنخرجو غنديه يتقاطع مع لو غايون ايميرجون ديال اللي بالكحل ياك. هاد الزرق غنخرجو بحال هكا غنخرجو نديه يتقاطع. هذا راه ديجا غيكون عندك مرسوم. دابا غدير هكا وغتخرجو نيشان غديه يتقاطع مع هذا في لو بلون فوكال ايماج، ماشي في اي نقطه، ماشي فين ما بغيتي، لا غديه يتقاطع نيشان في هاد لو بوين هادي. يعني غدير انك يعني غادي تجر هاد لو غايون هذا للجهه اللي غيتقاطع فيها هاد لو غايون مع هذا في لاكس في هذا في لو بلون فوكال ايماج. سمحوا لي الا ما عرفتش شنو وصلت الفكره. المهم هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطى الله. كنظن بان الفكره وصلت صافي. سالينا دابا من السيستيم الاول نكملوا. عندنا غنزيدو نكملوا. هاد لو غايون هذا هو غادي يدخل السيستيم الثاني صافي. اذا كيف ما كتشوف بانه كيمر من الفويي اوبجي ديال السيستيم الثاني. دونك بويسكو عندنا واحد لو غايون انسيدون كيمر من الفويي اوبجي ديال السيستيم الثاني، دونك لو غايون ايميرجون ديالو غيكون كيوازي لاكس اوبتيك. فوالا وها انت ساليتي. وما تنساش عاوتاني نقط التقاطع ديال هاد لو غايون مع لي بلون خصك تسميهم. مثلا هنا جي 1 جي 1 بريم وهنا جي 2 و جي 2 بريم صافي. مزيان. دابا انا سيدي خصنا نعرفوا مجموعه ديال لي ميزور الجبريك خصنا نضبطوه. عندك H1 F1 هي لا ديستونس فوكال ديال السيستيم الاول. لا ديستونس فوكال اوبجي هي H1 F1 او لا وي H1 F1 هي لا ديستونس فوكال ديال السيستيم الاول. H1 بريم F1 بريم هي لا ديستونس فوكال ايماج ديال السيستيم الاول. عاوتاني F2 H2 او لا H2 F2 هذه H2 F2 هي لا ديستونس فوكال اوبجي ديال السيستيم الثاني.
وعاوتاني H2 بريم F2 بريم هي لا ديستونس فوكال ايماج ديال السيستم الثاني. فوالا وما بين هنا وهنا داكشي اللي قلت لك هاد لي دو بلون، لو بلون فوكال ايماج ديال السيستم الاول ولو بلون فوكال اوبجي ديال السيستم الثاني خصك ترسمهم لانهم كيعاونوك باش تصاوب لي فوي اوبجي سكوندير، وكيعاونوك باش تلقى هاد لا ديستونس هادي اللي كتسمى لانترفال اوبتيك كنرمزو لها بدلتا اللي هي F1 بريم F2. اي ديرنييرمون H1 بريم H2 كتسمى E ليبيسور يعني السمك ما بين هنا. هادشي اللي كاين. دونك هنا واحد القضيه ما قلتهاش دابا. انا مابقاش ليا اتساع، دونك الا مددتي هذا لهاد الجي مع لاكس اوبتيك غتحصل انا واحد نقطه التقاطع. انا نقطه التقاطع هذيك كتسميها اف. شنو هي اف؟ هي الفويي اوبجي ديال هاد السيستم كله، يعني ديال هذا وهذا بجوج. لا ميم شوز هنايا مع هاد الغايون ايميرجون هذا الاحمر، عاوتاني ملي غتمدو مع هاد لاكس اوبتيك غتحصل لنا واحد نقطه التقاطع غتسمى اف بريم. هذيك اف بريم شنو هي؟ هذيك هي ليماج ديال السيستم كله عاوتاني، يعني ديال هاد لي دو سيستم في دقه واحده. صافي مزيان. دابا غادي نطبقوا لا غولاسيون او لا فورمول دو نيوتن او لا غولاسيون دو كونجيغيزون افيك اوريجين فويي على السيستم الاول وعلى السيستم الثاني. على السيستم الاول هي F1F و F1 بريم F2 ايكال لا ديستونس فوكال اوبجي ولا ديستونس فوكال ايماج. واخا حنا لا فورمول اللي كنعرفوها هي هادي اف ا اولا المهم اف بريم ا بريم اف بريم ا بريم فوا اف ا ياك هي اف ا فوا اف بريم ا بريم ايكال لا ديستونس فوكال اوبجي ولا ديستونس فوكال ايماج. هذه هي لا فورمول دو نيوتن اللي كنعرفوها. دابا حنا في هذا السيستم الاول الفوي ديالنا اوبجي هي اف 1 اي لوبجي ديالنا هو اف، و اف 1 الفوي ايماج هي اف 1 بريم و ليماج هي اف 2 اي لا ديستونس فوكال اوبجي هي اف 1 لا ديستونس فوكال ايماج هي اف 1 بريم. دونك من هاد لا غولاسيون يمكن لي نجبد اف 1 اف 2 اولا اف 1 اف صافي اف 1 اف هادي كتخدم بها في لي زيكزيرسيس اف 1 اف. دونك شنو هي اف 1 اف؟ هي لا ديستونس فوكال اوبجي اف 1 فوا اف 1 فوا اف 1 بريم لا ديستونس فوكال اوبجي فوا لا ديستونس فوكال ايماج سور اف 1 بريم اف 2. اف 1 بريم اف 2 هو الانترفال اوبتيك دلتا. لا ميم شوز كنطبقوا عاوتاني كنطبقوا لا غولاسيون دو كونجيغيزون افيك اوريجين فويي في السيستم الثاني كنلقاو هاد لا غولاسيون هاديك ومنها كنجبدوا اف 2 اف بريم اف 2 اف بريم حتى هي كتخدم بها. شنو هي اف 2 فوا اف 2 بريم سور الانترفال اوبتيك اللي هو اف 2 اف 1 بريم. لا الانترفال لا اف 2 اف 1 بريم لا هنا راه موان دلتا. دونك هنا دلتا خصني ندير الموان هنا موان دلتا لحقاش دلتا شنو هي اف 1 بريم اف 2 وعندك هنا اف 2 اف 1 بريم يعني غادي تعوضها بموان دلتا. صافي هادو لي غولاسيون كنخدمو بهم. هاد لا ديستونس فوكال هاد لا ديستونس الجبريك وهاد لا ديستونس الجبريك كنخدمو بهم. صافي غنشوفو دي غولاسيون وحدين اخرين. عندنا اش بريم اف بريم ايكال موان اف 1 فوا اف 2 موان لا ديستونس فوكال ايماج ديال السيستم الاول فوا لا ديستونس فوكال ايماج ديال السيستم الثاني سور لانترفال اوبتيك. ما تبقاش تحفظ الرموز، خذ المعنى. صافي عاوتاني اش اف شنو هي اف 1 فوا اف 2 يعني لا ديستونس فوكال اوبجي ديال السيستم الاول فوا لا ديستونس فوكال اوبجي ديال السيستم الثاني سور لانترفال اوبتيك. هادو يمكن لك تلقاهم عن طريق دي تريونغل كتخدم بهم من تما دي من هنا وجيب من هنا كتلقى هذا. راه تلقى ديمونستراسيون في البوليكوب ماشي مهم. المهم هاد لي غولاسيون هما اللي مهمين. لا فيرجونس ديال السيستم الاول السيستم الاول قلنا انه كيفصل ما بين الميليو اللي عنده لانديس ان اي الميليو اللي عنده لانديس ان ا. يعني لا فيرجونس ديال السيستم الاول هو لانديس ديال الميليو ايماج يعني ان 1 سور لا ديستونس فوكال ايماج ديالو اولا كتساوي موان لانديس ديال الميليو اوبجي ان سور لا ديستونس فوكال اوبجي اللي هي اف. بور لا فيرجونس ديال السيستم الثاني لا ميم شوز لانديس ديال
الميليو ايماج يعني اللي كيكونوا فيه لي غيون ايميرجون اللي هو ان بريم سور لا ديستونس فوكال ايماج ديال السيستيم الثاني ايغال موان ان 1 يعني موان لانديس ديال ميليو اوبجي ديال السيستيم الثاني اللي هو ان 1 سور لا ديستونس فوكال اوبجي ديالو اللي هي اف 2 صافي. اي فينالمون حتى هذه عندكم لا ديمونستراسيون ديالها في الكود اولا في البوليكوب، مع حتى هي ماشي مهم، سهله ماهله ماشي شي حاجه صعيبه. في اس يعني لا فيرجونس ديال السيستيم كله شنو هو لا سوم ديال لي فيرجونس يعني في 1 زائد في 2 موان ليبيسور سور ان 1 يعني لانديس اللي كيكون بيناتهم سور ان 1 فوا في 1 فوا في 2. هادشي اللي كاين. هاد لا فورميل كتسمى لا فورميل دو غوسترون. وقيلا بقات لنا شي غولاسيون وحده واقيلا خفيفه ظريفه غنشوفها. الا مثلا تطلب منك انك تلقى مثلا لانترفال اوبتيك اون فونكسيون لا ديستونس فوكال ايماج ديال السيستيم الاول اي لا ديستونس فوكال اوبجي ديال السيستيم الثاني اي ليبيسور. كيفاش غدير الانترفال بعدا لانترفال اوبتيك هو اف 1 بريم اف 2 وغادي دير لا ريلاسيون دو شارل بحيث انك غتدخل اش 1 اش 2 ياك غتدخل اش 1 اش 2 هذا وهذا غتدخل هذا وهذا يعني اش 1 بريم و اش 2 يعني راه كلشي كيعرف لا ريلاسيون دو شارل. دونك غادي دير اف 1 بريم اش 1 والمره الثانيه غتدخل اش 2 بلس المره الثانيه غتدخل اش 2 يعني غتجيك هنا اش 2 اف 2 وبيناتهم غادي دير هنا اش 1 اش 2 لا ريلاسيون دو شارل. واخا دابا غادي تعوض كل حاجه بشنو هي. هادي هي داتا ايكال اف 1 بريم اش 1 ياك هنا هنا اش 1 بريم كندخلو اش 1 بريم اش 2 بريم حتى هنا خصني ندير بريم. دونك هاهي ياك اش 1 بريم اف 1 بريم هي اف 1 بريم يعني غتكون هنا هي موان اف 1 بريم ياك لحقاش هادي مقلوب ديال هادي. دونك ملي كتقلب هنا كتدخل المواجهه اخرى ياك اش 1 بريم اش 2 فين اش 1 بريم اش 2 هي ليبيسور بلس اي اش 2 اف 2 ها هي اش 2 اف 2 هي اف 2. دونك هادي هي لا ريلاسيون اللي كتجمع لينا الانترفال اوبتيك مع ليبيسور مع لا ديستونس فوكال اوبجي ديال السيستيم الثاني مع لا ديستونس فوكال ايماج ديال السيستيم الاول. دونك هادشي اللي كاين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك والاعجاب والدعوه بالخير ان شاء الله.